السلام عليكم خاوتي، صحة عيدكم، عيدكم مبارك، تعيدوا وتزيدوا العقوبة العام الجاي ان شاء الله. خاوتنا طلعوا معنا نورو لكم اليوم. خاوتي درنا journée spéciale غير ال baskets اليوم، غير ال baskets. خاوتي اي استفسار امر في ال baskets commentez خويا، طلع معنا partagez، نورو لكم واش كاين في ال baskets في ال magasin تاع بليده، سوا ال Air Max، سوا ال 95، سوا في ال Nike Dunk، سوا في ال Nike Jordan، سوا في اسمه في ال Adidas T-Rex، ال Boost، ال Ultra Boost. خاوتنا طلعوا معنا نقول لكم كاع تيك واش كاين في لاكوست، سوا les pointures، سوا اي حاجه، اي استفسار طلعوا معنا خاوتنا نورو لكم. طلعوا معنا خاوتنا نورو لكم واش كاين. رانا خاوتنا في ال magasin تاع بليده، رانا في ال magasin تاع بليده. طلعوا معنا خاوتنا نبريزونتيو لكم واش كاين اليوم في ال Air Max، Air Max الوان. غير la classe خاوتنا، من داخل cuir، من داخل cuir، داخل جاية cuir، ما قاعدتي cuir، حاجة ما شاء الله خاوتنا. وفيها double lacet، كاين اللي هكذايا jaune وكاين هدايا ال bleu. عندي في ال Air Max 1 la pointure 40 et demi، 40 et demi. خاوتنا طلعوا معنا نورو لكم واش كاين baskets في ال magasin تاع بليده خاوتنا. حتى واش نقول لكم هنا les pointures في les magasins الاخرين تلقاهم différents، تلقاهم différents. كاين اللي وين خلص لهم la quantité، كاين كل magasin كيفاش. طلعوا معنا خاوتنا. 24 تحبس في 24 هاك تشوف تبلوكات. خاوتنا كومونتيونا باش نعرفوا برك بلي est-ce que رانا شغل اونلاين وكلش، الصورة و bien كل حاجة سوا سوا. كاين في ال 41 العزيز، دوك نوريلك خويا العزيز كيما هادي في ال 40 et demi، هما pointure exacte 40 et demi. دوك نوريلك كاع واش عندنا في ال One العزيز. شو هادي الواعرة خو، شو هادي بقات لنا حبة. السلام عليكم. voilà خاوتنا، بارك الله فيك خويا العزيز. السلام ورحمة الله. بالو صحيت خويا، بارك الله فيك، شكرا. قلنا هادي la pointure تاعها ما قلناش، هادي في la pointure 42، Air Max 1 la pointure 42، هادي la pointure 42. دوك نوري لكم كاين بزاف لي هادي خاوتنا، هادي deux et demi خاوتنا، 42 et demi. هادي tissu تاعها jean، jean خاوتنا، جين. حنا الجين ما نخدموش، mais انا خدمناه basket يا خا. وهنايا شغل رايح حاجة بزاف شابه خاوتنا، لازم تجي تشوف خويا العزيز، لازم تجي تشوف سواء على اللون سواء على حاجة ما شاء الله. هادي قلنا la pointure 42 et demi، 42 et demi. صورينا هادي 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 هكذا رانا في ال One. كاينه هادي، كاين اللي يحب ال simple، كاين اللي يحب ال simple. خاوتنا، كاينه هادي black white، سهله يعني هذا. بزاف شابه. la pointure 42، هادي la pointure 42. طلعوا معنا خاوتنا نورو لكم كيما هذا. دوكا نوري لكم في ال One، ال Air Max 1. ورينا ال Air Max 1، دوكا نورو كيما هادي خاوتنا. ال Futura هادي خدمناها، مشات لنا ما شاء الله في magasin تاع بليده خاوتنا، راهي disponible في كاع les magasins تاعنا خاوتنا. هادي بزاف شابه خاوتنا، بزاف شابه، تاع الصيف بامتياز، جاية كاع قماش وفيها شغل، شوف tissu كاع différent، هنا بعد هنا بعد هنا tissu واحد اخر بعد هنا، حاجة بزاف شابه. même على اللون رايحة غير بال gris وال noir و noir noir، حاجة بزاف شابه خاوتنا. la pointure هادي راهي 40 et demi، حنا بقات لنا حبه في les magasins الاخرين. normalement كاينه ب les pointures كاع يتيك حتى ل 3، normalement 41 تلقاو 40 et demi. عبد العالمي معتز، بارك الله فيك خويا العزيز، les hommes تاع خويا. ال prix في ال pointure الكبيرة راهم في les environs تاع 29 80، فيهم شوية مساعده. وفي ال pointure الصغيرة كاين 17 80، كاين 21 80، ça dépend، ça dépend les Air Max، ça dépend على حساب la pointure، على حساب كل وحده والسومه تاعها خويا العزيز. ودخل انستغرام، اي training راح نوريها دوكا، تدخل انستغرام تاعنا تلقى، تكتب الموديل تاع ال basket تخرج لك، تشوف اسمه، تصويرتها، تدخل الفوتو. اي training دخلت كاع يتيك درناهم، صورناهم، افيشينا ال prix، افيشينا كلش خويا العزيز. خونا معتز، l'équipe تاع بليده sûr قلتنا l'équipe تاع بليده، ماشي l'équipe تاع البيضاء، ولا ما فهمتش واش كتبت يا خويا معتز. معتز، بدل ال clavier تاعك الله يرحم والديك. صح، نكملوا واش عندنا، نقولوا Air Max خاوتنا. هادية Air Max اللي تجي فيها هنايا نايك تاعها صغيرة ماشي كبيرة. هادي la pointure هادي عندنا فيها la série كاع حتى ال 44. هادي مازالت فيها les pointures 40 et demi، 41، 42 ومن بعد 44، 44 Air Max 1. العزيز خونا سفيان، بعث نخلو لك numéro في la page. بعث la page العزيز خويا سفيان، بعث la page واش كتبت لي دوكا، بعث la page، يخصني numéro تاع اخينا. خاوتنا، هادي في triple نايك، تقدر تسموها triple نايك، في ال white بيضا كاع. هادي فيها la pointure 41، 42 et demi و 43، 41، 42 et demi و 43. خاوتنا، شوفوا هادي صح عصافير النادرة هنا، ال Air Max، ال Air Max غير حبات المفقودين خويا العزيز. هادي 40 et demi وعندنا في ال 41 و 42 et demi، حاجة بزاف شابة. la quantité هادي فيها disponible، وتاع الصيف، تاع الصيف تاع الصح، تلبس خويا تلبس، حاجة ما شاء الله. هادو هما اللي انا نورو فيهم في ال magasin تاع بليده خاوتنا، هما راهم disponibles كاع في les magasins على كل حال، وكل magasin différent les pointures على حساب كما يقولوا على حسب المبيعات، حسب المبيعات. voilà هادي خاوتنا بقاونا فيها normalement حبه وحده في ال 42، 42. هادي black كاع يتيك خاوتنا، وهنايا هاد la partie هادية تجي كاع يتيك بال catafount. هاد la partie كاع بال catafalque. عبدو، دوك نوري شوية كيما قصرنا، نوري لهم بك واش كاين من الارماك. كاين بزاف على كل حال. هادي بزاف شابه خاوتنا، هادي بزاف شابه، simple simple، فيها ال bleu، شغل bleu bleu، كاين شغل dégradé، كاين اللي شغل، شوف كيش تجي اللون تاعها، شوف كيش تجي خاوتنا، حاجة بزاف شابه. la pointure هادي 2 et demi، 42 et demi، 42 et demi. نروحو ل 97، نروحو ل 97. على كل حال خاوتنا، كاع واش نورو ال live وكاع واش يكون live طويل واش نقدروا نورو كاع واش عندنا. هادي في 97، هادي عندنا la pointure فيها 8 et demi، 38 et demi و 39، 39 و 38 et demi. اللي يلبس غير تلبس حاجة ما شاء الله، حاجة vrai la titi خاوتنا. اديداس black black كاين العزيز، اديداس black black كاينه، كاين في ال Boost، كاين في ال Ultra Boost، كاين بزاف خويا العزيز، كاين même في شي كاع مشكل خويا العزيز. اديداس black black كاين، ça dépend الموديل واش من ماركة خويا كاين. انا نقول خاوتنا les couleurs هكذايا ملاح في الصيف خاوتنا. هادي la pointure 45 خاوتنا، هنا 43، هادي خاوتنا 43 مليحة هادي parce que خاوتنا هادي la pointure 43، هادي simple تلبس، عندها ماليها كما يقولوا، كل حاجة عندها ماليها خاوتنا، كل حاجة عندها ماليها. voilà هادو ما في 97 خاوتنا، 97. ادخل خاوتنا كاع اللي واش راهم يشوفوا، ادخل الانستغرام تاعنا تلقى كاع يتيك les photos، كل تصويره فيها ال prix، فيها كل حاجة كاينه خويا العزيز. هاد السلعة كي دخلت كاع يتيك دوزناها كاع يتيك الانستغرام خاوتنا. صح. معليش عبدو خالد شفتو اقلب. خاوتنا السلام عليكم، شي اخينا رانا في المدرسة تاع بليده، جينا نوريكم اليوم ال basket، سواء في 95، سواء في 97، سواء في اسمه، سواء في الاديداس، كاين في الكيراس، كاين في ال Boost، les pointures كاين. دوك نوريكم بالعقل كما يقولوا. خاوتنا تقريبا 95، هادي la pointure 40، la pointure 44، 44 خاوتنا. هادي هي في ال Ultra، هادي 95، 95 في ال Ultra خاوتنا. هادي فيها 45 و 45 et demi، 45 و 45 et demi. هادي tissu تاعها شغل يجي شغل يلارقي الماء direct، ما غير يسيل direct ماشي. وشو كشي يجي الفريش تاعها وتجي même la semelle différente. هادي تجي la semelle تاعها شوية خفيفة par rapport لهادي، تسمى هادي nouvelle على هادي ال Ultra في السليم كيف ال Ultra هذا ما شاء الله. رانا في magasin تاع بليده، حبات نسيك في، حبات نسيك في خطره. شحال ما بريزونتيناش ال basket، donc à chaque fois واش نبريزونتي حتى عاود الدخول السريع ان شاء الله، بالك من الحد ولا من السبت ان شاء الله، بالك من غدوه ولا من غدوه ان شاء الله. تعاود تقلع. فهمتنا؟ اللي يلبس صغير. هذه فيها 40 et demi، فيها 40 et demi، normalement فيها حبه 43. هذه مشات لنا ما شاء الله خاوتنا. شوفوا les couleurs كيفاش dégradé، روج حاجة ما شاء الله. Toujours في 95. هذه la pointure 44. هذه حبة واحدة، هذه فيها حاب تنحيه حاب تخليه، حاجة ما شاء الله خاوتنا. خاوتنا هذه عندنا فيها 38 و 39، وعندنا فيها الداخل في 44 45، 44 45. هاد les pointures اللي نقولهم لكم disponibles في ال magasin تاع بليده خاوتنا. حاجة ما شاء الله. شو هادي شغل؟ شو اخويا؟ شوف واحد العفسة تبعها، تدخل في training واحد اخرى كاع. نص نص. جاية نص نص. هاي très à la mode خاوتنا، très à la mode خاوتنا. رانا في ال magasin تاع بليده خاوتنا، شوفونا بالحضور. هذه عندنا فيها les pointures، عندنا حبة في 39 وحبة في 44، حبة في 44. عندنا هذه خاوتنا بقات لنا حبة واحدة على كل حال. Même ال prix تاعها راهو مليح خاوتنا، ال prix تاعها راهو مليح. شوفوا خاوتنا لاكوست مازال disponible في ال magasin تاع بليده خاوتنا. Les pointures من 39 et demi حتى ال 44. سلام. سلام ورحمة الله. وال 44 يلبس 45، كاين حبات يلبسوا حتى ال 45. مرحبا بك. اللي كانوا عندنا في الايناس مع خلاصهم. صحيت خويا، مرحبا بك. خاوتنا les pointures من 39 حتى ال 44، من 39 حتى ال 44. رانا في ال magasin تاع بليده خاوتنا، عندنا 19 موديل، 19 موديل في لاكوست خاوتنا، 19 موديل في لاكوست. سروال survêt كاين خويا، عندنا في الطاكيني، عندنا طاكيني complet كاين خونا. جوز رواح اي حانوت قريب ليك خويا، كاين في رويبه، كاين بوزريعه، كاين في دويره، كاين في القبة، وكاين في بليده خويا. وين تلقى قريب رواح خوتنا. بابي حاجة في الشباب bleu nuit الخفيف، وقتها direct، وقتها direct. عندنا في هديه في ال beige les pointures من 39 حتى ال 44، من 39 حتى ال 44 خاوتنا، من 39 ل 44، من 39 et demi حتى ال 44. La série complète خاوتنا، la série complète. هادي تجي خاوتنا بيضا كايتيك هنايا بال gris، بزاف شابه خاوتنا. لاكوست كيما هادي بقات لنا فيها ثلاث حبات 41، بقات لنا فيها la pointure غير في 41. هادي جاية شغل كيما نايك دانك، وتجي هنا خاوتنا بال cuir، وتجيش قماش، تجي واحد ال cuir ولا skaï، المهم حافسه ماشي قماش. وما نساوش la semelle ortolique بزاف شابه، تسمى vrai traité، ما تعياش كاع يتيك. انا نحكو حاجة originale، حاجة ما شاء الله. هادي في لاكوست تينيس تاني حاجة شابه. خاوتنا كاين بزاف. يموتوا على لاكوست. لاكوست هذه رايحة كيما الريبوك partenaire، ريبوك نينجا، voilà، يعيطوا لها ريبوك نينجا. خاوتنا، رانا في ال magasin تاع بليده، تشرفونا بالحضور خاوتنا، نتهلاو فيكم. هادي اللون تاعها هكذا خلاص، شغل رايح الباج، شغل blanc cassé في الباج، في لاكوست تينيس الاورطوليك. خاوتنا، هاد la matière خاوتنا جاية طرية وصحيحه، طرية شوف غير بصبعك بوك تتحلم، حاجة بزاف شابه. انا ورينا لكم لاكوست. عرفتوا نزيدو المشكلة في ال panneau خاوتنا. الباندا هادي classique sport، حاجة بزاف شابه خاوتنا. عندنا les pointures فيها في 42، 42 et demi، 42، 42 et demi. تجي خاوتنا هنايا black white كيما راك تشوف هكذايا، وال côté هدايا تجي هنا بال gris حتى لهنا. لو كان ما نوريكش منها ما تحلبش بلي هذه في ال gris مع الكاميرا وكاع. voilà، بزاف شابه، فيها في 42، 42. عاوتنا la pointure صغيره، جوردن، جوردن في ال Dunk، la pointure 38، بزاف شابه، يرجلو صغيرة خاوتنا. تحب كيما راهي هكذا، تحب تخبط لها les lacets vert، vert pistache، بزاف شابه خاوتنا، حراشيه بامتياز، حاجة ما شاء الله. خاوتنا، رانا في magasin تاع شنو خاوتنا؟ غير الحبات المفقودين، 42 et demi. شو هي تجي هكذا خاوتنا، تجي شغل style زعما، عرفتك تجي شغل مكرطة هكذايا، thème تاعها هكذا خاوتنا jaune. هذا النايك هادي bleu nuit خاوتنا، ça dépend ولا راهي تبين فيها الكاميرا très bien. نحيو خونا الكاميرامان، خونا خالد، بارك الله فيك خونا خالد. فيك بركة، الله يحفظك. خالتنا toujours في النايك Dunk. هادي la pointure على بالي بلي سقسوني في 42 et demi، هادي في 42 et demi. وكما قلت لكم تدخل انستغرام تلقى كلش. هادي la pointure 39، la pointure 39. présenter لكم اليوم ال baskets خاوتنا. نهار ما تكونش كاينه سلعه ن présenter واش عندنا، واش بقى لنا سلعه في الحانوت. هذه هي باش شغل باش تعرف. جوله في المحل وتعرف خاوتنا. في الار فورس، في ال nouveau خاوتنا، هي بزاف spécial. عندي la pointure تاعها، la pointure تاعها 41، 41، tissu خفيفة طريه، حاجة ما شاء الله خاوتنا. شبع. هادي شوف حبه ولا دير عليها capture وروح اي magasin، سوا رويبه، بوزريعه، بليده، دويره، ولا سنه. السلام ورحمة الله. قولي له غير تصويره، قول له اعطيني هذه، يعطي لك. كل حانوت واش فيها pointure، كل حانوت واش فيه pointure. هذه 42، 42 خاوتنا. هذه بزاف شابه، la pointure 40، خفيفة خفيفه، باش t'imagines خاوتنا. باش شوف كيفاش داروها باش تولي خفيفه، حفروها هنايا، هنايا حفروها كاع ولات خفيفة بزاف خفيفه. كي تجي تشوف رفد حبه هكذا كيما راني نقول لك عليها، ورفد حبه منا تتحلب بلي هذه داروها خفيفة بزاف خاوتنا، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خاوتنا. la pointure 42 بدون تعليق، هاك تشوف تقدر même كاين même نساء هكذا اللي يلبسوا هكذا. يجي هنا شغل doré، هنا شغل brillant. يلبسوها والرجال يلبسوها، هذه تمشى. هذه خاوتنا بزاف شابه في ال Air Force، تجي la semelle تاعها. هذاك راهو 480 العزاز. وش فيه les couleurs؟ تما كاين marron، كاين هذاك ال bleu nuit. شابة هذه بصح. بزاف شابه خاوتنا. هنايا خاوتنا اللون راهو شغل blanc cassé، رايحة للباج، اللون تاعها رايح للباج. باش كلاه. صح، حاجة ما شاء الله. هذه قلنا les pointures، هذه 42 demi وفيها 42، 42 demi وفيها 42، 42 demi. حاجة ما شاء الله، هذه شراوها علينا خاوتنا وعجبتهم بزاف بزاف خاوتنا. King white King، حاجة ما شاء الله، toujours في ال Air Force، ال Air Force One خاوتنا. هذه la pointure 42، la pointure 42 خاوتنا. شرفونا بالحضور، رانا في ال magasin تاع بليده خاوتنا. باش ما يجيش ال live طويل بزاف، طلعت تضرب حط حكمنا كاع ال points خاوتنا ال Jordan، باش ما يجيش ال live بزاف طويل. ال Air Force في ال marron chocolat بال white، هذه la pointure 43 خاوتنا. ارواح نشوف، ارواح نشوف حبات نسك في فتحة واش ترفد ولا هذه كاين خاوتنا. ها هذه جاية grise بزاف شابه. ما يجيش live طويل خاوتنا، قبل ما يكون live صغير، قبل ما يكون خاوتنا. شرفونا بالحضور، رانا في ال magasin تاع بليده. صندالة prix s'il vous plaît. واش من صندال خويا العزيز؟ سروال Adidas black black كاين خويا سمير، قلت لك sandale prix s'il vous plaît. صندالة كاين اديداس، عندنا فيها هادي la pointure من 43 حتى 45 راهي دير 480 الف، prix تاعها راهو promotion 480 الف. هادي خويا العزيز هادي راهي تباع 750، هادي راهي تباع برا 750 كيما يقولوا في les grandes maisons كاع، فهمت كيفاش؟ في ال maison الام كاع. voilà قلنا وعندنا هادي عندنا فيها 37 demi، 38 و 39 وفيها ال huit demi في النايك. هادية ولا تشفاولها صندالة تاع بكري، هذيك اللي كانت هنا تجي شغل يجي صباح تاعها هكا séparé. prix تاع ال Air Force 1 العزيز، في ال Air Force 1 كاين من 24 80 وكل وحده والسومه تاعها، ça dépend على حساب la pointure، على حساب كاين حتى اللي راهي دير 21، ça dépend كيفاش، ça dépend. كيما هادي في black black راهي 21، فهمت كيفاه؟ voilà دوك زندلو هكذايا يتربط له، شوف ها تستعرف. خاوتنا شرفونا بالحضور، رانا في ال magasin تاع بليده والسلام عليكم.